مساكم الله بالخير. طبعا اشكركم على كل المسجات اللي وصلتني والتهاني والتبريكات. والله يوفقكم يا رب، ان شاء الله ردها لكم بالافراح. بس اكو موضوع ظل ببال ملا علي، قال لي ذيك المرة مو قلت لك انت برج الثور وانا بقيت معند، فراح نرجع للموضوع. شنو ملا علي؟ تجوز من العناد لو بعد؟ okay تمام. لا ما تمام، كل شيء تمام. طبعا الحمد لله والشكر، اجى هذا اليوم اللي اثبت به انت برج الثور. كل عام وانت بالخير حبيبي. انت بخير يا عمي. سعد الله ايامك. الله يسلمك يا حبيبي. كل عام وانت الاخ والصديق والحبيب والوفي. الله يوفقك. وصوت الحلو. اخوي. جميل جدا. حبيبي علوان. ابو رضاوي وجود. الله يوفقك. وميامين. حبيبي علوان. يخليهم لك يا رب. الله يسلمك ويحفظ لك اولادك. ويخلي ام يامين. اخوي. اي والله الطيبة اختنا. الله يحفظك يا حبيبي. اللي.